دلوقتي عشان اقدر اطبع جزء معين في الشيت بتاعي بشكل دقيق وبشكل محدد، ده انا اقدر اعمله عن طريق بيج لاي اوت او بيج لاي اوت ريبون، واجي عند بيج سيت اب واختار print area. قبل ما اختارها انا لازم اكون حددت الجزء اللي انا بالفعل عايز اطبعه منفصل عن الشيت تماما. بروح بعد كده على print area واختار set print area، ومجرد ما بختاره واجي اروح اطبع هيظهر لي في البرنت عندي الجزء اللي انا حددته فقط. طب انا لو عايز ارجع تاني اطبع الشيت كله بمنتهى البساطة، هاجي عند print area واختار clear print area. اوتوماتيك هو دلوقتي رجعني للفايل بتاعي كله ان انا اقدر اطبعه كله مرة واحدة. دلوقتي علشان اقدر اخلي الشيت بتاعي يتطبع ويكون ليه هيدر وفوتر موجود فيهم رقم الصفحات واسم الملف او التايتل اللي انا عايز احطه للفايل بتاعي او الشيت بتاعي، بحيث ان الطباعة بتاعتي تكون منظمة ومرتبة، هقدر اعمل ده عن طريق ان انا ادخل على insert ribbon او insert tab واختار منه الهيدر والفوتر. احنا كنا شرحنا الهيدر والفوتر قبل كده، فانا سريعا هضيف هيدر وهضيف فوتر. الهيدر هضيف فيه الفايل نيم، وهروح للفوتر بتاعي واجي اعمل له اضافة بيج او بيجز، وبكده ابقى انا حددت الفايل بتاعي ليه هيدر وفوتر. لو انا جيت رحت للطباعة بتاعتي هلاقي الفايل نيم موجود فوق، وتحت هلاقي رقم الصفحة، وده طبعا موجود في كل الصفحات. في حالة لو انا عايز اعمل اسكيب للصفحة الاولانية، كنا شرحنا ده برضو قبل كده بس انا هقولها سريعا تاني. باجي عند الهيدر والفوتر واجي اقول له different first page. ساعتها انا لما اجي اطبع هلاقي ان اول صفحة مش موجود فيها اسم الفايل ولا موجود فيها رقم الصفحة. ابتداء من الصفحة التانية هبدأ الاقي رقم الصفحة والتايتل بتاع الصفحة بتاعتي، وبكده ابقى انا ضفت هيدر وفوتر، نظم الملف بتاعي بشكل كويس اثناء الطباعة. دلوقتي انا لو عايز اطبع الفايل بتاعي وعندي مشكلة ان الفايل بتاعي مش على قد الصفحات زي ما احنا اتفقنا في اول الفيديو خالص، بيبقى لكل صفحة في حاجة اسمها هامش او جزء بيظهر او لازم اسيبه، وده بتتحكم فيه عملية الطباعة نفسها. انا مش بقدر اتحكم فيه، بس انا اقدر اتحكم في النسبة بتاعته من الصفحة بتاعتي. طيب عشان الكلام يكون واضح اكتر هنشوفه بشكل عملي. لازم ادخل على page layout، هلاقي حاجة عندي اسمها الميرجنز جوه الجروب بتاع السيت اب. في الميرجنز هلاقي عندي اكتر من شكل لاشكال الميرجنز، بس لو ركزنا هنا هنلاقي ان النورمال فيو او الوضع الطبيعي للميرجنز بيدي مسافة في التوب والبوتون فوق الصفحة، في اخر الصفحة، وفي الشمال ناحية الشمال وناحية اليمين، وبيدي المسافة بتاعة الهيدر والمسافة بتاعة الفوتر. كل دي مسافات انا بقدر اتحكم في المسافة بتاعتها جوه الصفحة بتاعتي. طب انا لو جيت اطبع الفايل بتاعي دلوقتي هلاقي ان الصفحة بتاعتي انتهت بالكولوم او العمود اللي اسمه ستاتس، وانا عايز اخليه يديني مساحة اكبر في الهامش اللي ناحية اليمين، بحيث ان انا اقدر ازود كولوم زيادة. انا ممكن اعمل ده بشكل مانيوال بان انا ادخل على حاجة اسمها كاستم ميرجنز، واجي ناحية الرايت وابدأ انقص في المسافة بتاعتي، بحيث ان هو لما اجي اطبع الاقي التوتال برايس ظهر معايا، الكولوم الاخير او العمود الاخير ظهر معايا. وممكن اعمل ده بشكل اوتوماتيك. ازاي؟ انا لو دخلت على الكاستم ميرجنز
ورجعته تاني زي ما كان 7، وجيت وهاجي اطبع تاني هلاقي الكولوم او العمود بتاع التوتال برايس ما عادش موجود. بس انا لو بشكل سريع دخلت على الميرجنس وعملت حاجه اسمها النارو ده هو بيقلل او بيحدد لاقصى اقل حاجه ممكنه بس من ناحيه الليفت والرايت، انما بيسيب لي التوب والبوتون زي ما هما والهيدر والفوتر زي ما هما. انا لو اخترته بشكل اوتوماتيك هو بشكل اوتوماتيك اداني اقصى وسع اقدر اخده من ناحيه اليمين ومن ناحيه الشمال في الطباعه، فبالتالي كل حاجه ظهرت معايا من ناحيه العمود بتاعي اللي موجود على اليمين وعلى الشمال. دي اقصى حاجه انا اقدر اخدها وهتبقى مناسبه وملائمه للطباعه من ناحيه اليمين ومن ناحيه الشمال. انا ممكن اقدر انفذ نفس الخطوه من البيج او البرنت بريفيو، ان انا عندي حاجه اسمها هنا طبعا الكاستم ميرجنز، وبقدر اختارها من هنا ان انا ممكن ارجعه مانيوال، وفي نفس الوقت بشوف في البرنت بريفيو مباشر شكل الطباعه بتاعتي ايه، او ممكن اختار النارو من هنا، او ممكن اعمل الكاستم براحتي زي ما انا عايز من هنا. طيب ده بالنسبه للميرجنز. طيب انا خلاص حددت الميرجنز بتاعتي وخدت الوسع بتاع البيج بتاعتي اللي مكفي كل الكولومز عندي. فعندي بيج سيت اب زي ما قلنا قبل كده، لو ضغطت على السهم اللي هنا بيظهر لي البيج سيت اب لكل حاجه عندي. طيب انا لو رحت على حاجه اسمها شيت تاب في البيج سيت اب، انا حابب ان انا اثبت الرو الاولاني او السطر الاولاني يبقى ظاهر معايا في كل الصفحات. انا لو عملت برنت بريفيو هلاقي ان السطر الاولاني ثابت معايا في اول صفحه، بس في تاني صفحه هو مش موجود، وتالت صفحه نفس الكلام، تالت صفحه نفس الكلام مش موجود. طب انا لو عايز اثبته اعمل ايه؟ باجي على الشيتس هنا واجي اقول له الرو تو ريبيت ات بوتن، وبمجرد ما بكليك على السهم اللي في الجنب ده واحدد الرو الاولاني واضغط اوكي واجي اطبع، هلاقي ان في الصفحة الاولانية الرو الاولاني موجود، الصفحة التانية نفس الكلام الرو الاولاني موجود، في الصفحة التالتة الرو الاولاني موجود. طيب ده كلام كويس، بس انا مش عايزه، انا مش عايزه في كل الصفحات، انا يكفيني ان هو في اول صفحة. لو دخلت على الشيت اقدر بكل سهولة ان انا امسح، وبالتالي خلاص بقت بالنسبة لي تمام. طيب انا لو عايز اظهر اسماء العواميد بتاعتي وارقام الرو عندي اللي هي A B C D E F كحروف كليترز، وكأرقام للروز 1 2 3 4 5 6، عايز اظهرها في الطباعة. ده بيتم ازاي؟ برضو بان انا ادخل على البيج سيت اب واختار شيت تاب واجي اقول له اظهر لي الرو اند الكولون هيدنجز واضغط اوكي. لما هاجي اروح على البرنت بريفيو هلاقي A B C D الليترز او الحروف الخاصة بكل عمود والارقام الخاصة بكل رو، وده في حالة لو انا مش عامل ترقيم وعايز الترقيم بتاعي يظهر بحيث ان هو يكون واضح احنا في انهي سطر في انهي كولوم، الكلام ده كله يبقى محدد في الطباعة. ولو عايز اشيله طبعا برجع تاني للبيج سيت اب بتاعي وادخل على الشيتس واشيل التشيك. طيب انا بالنسبه لي ممكن اقوم بالخطوه دي من هنا، ممكن اعملها من حاجه اسمها شيت اوبشنز جوه البيج لاي اوت. هلاقي الشيت اوبشنز تمام. الشيت اوبشنز ده لو ضغطت على السهم بتاعه هيدخلني على طول على البيج سيت اب ويقوم يدخلني على الشيت تاب بتاعي. طيب ما ننساش ان البيج سيت اب انا اقدر ادخل عليها برضو من البرنت هنا، من البرنت بريفيو واضغط على البيج سيت اب واختار الشيتس واقدر انفذ اللي انا عايزه، باستثناء ان انا احدد الريبيت رو والريبيت كولوم. زي ما قدرت احدد الريبيت رو قبل كده وحددت الريبيت كولوم اقدر احدد ريبيت كولوم، بس مش هقدر انفذ ده من هنا، لازم ادخل جوه في البيج سيت اب واحدده من هنا. طبعا احنا شايفين ان الشيت بتاعنا ظاهر فيه الداتا بتاعتي اللي انا محددها جوه التيبل ومتحدد لها البوردرز بتاعتها او متخطط الخطوط الخاصة بالطول وبالعرض للجزء بتاع الداتا بتاعي،
اللي هو هنا انا عندي برضو في خطوط هنا موجودة في الجنب. الخطوط دي خطوط زي ما نقول جايد لاين كده بالنسبة لنا، الاكسل بيعملها علشان نقدر نحدد الخلية فين، نقدر نكتب وننسق الكلام بتاعنا بشكل كويس. في جزء او في البيج لاي اوت، لو رحت على الشيت اوبشنز انا اقدر من هنا اشيل الخطوط دي، من ان انا اجي على حاجة اسمها جريد لاينز واشيل التشيك المعمول على الفيو. اوتوماتيك هيخلي لي الصفحة بتاعتي اصبحت بدون اي خطوط او بدون اي تحديد للسيلز والكولومز والروز بتاعتي. ولو رجعت عملت تشيك بيحددها لي، واقدر اقول له ان هو يظهرها في الطباعة او ما يظهرهاش في الطباعة، بقدر اتحكم فيها من هنا. دلوقتي سريعا احنا هنعمل مع بعض كل الخطوات اللي احنا اتبعناها في طباعة الشيت، بحيث ان احنا نطبع الشيت بتاعنا بشكل منظم وبشكل سريع، مراجعة سريعة يعتبر لكل اللي فات.